راح اعيد لكم اللي بالي انقطع من عند الانترنت. اذا اكو عندكم مشكله الصوره واضحه شباب؟ الصوره واضحه واضح وظهر عندكم الباوربوينت؟ تمام كمل. عندنا قلنا الفيرست جنريشن عندهم انتي ماسكارينيك اكتيفيتي، لهذا ممكن استفاد منهم بمن بالرينوريا، انه يكون الافكت مالته بالرينوريا اقوى من السكند جنريشن، بس بنفس الوقت ما اقدر استخدمهم للبيشنت اللي عنده بناين بروستات هايبربليجيا، دول اللي عندهم تضخم بالبروستات، لان ايش راح يسوي لي؟ راح يحبس لي عندهم الادرار. فلهذا انتبه من استخدم الفيرست. وقلنا ايضا الفيرست جنريشن يتميز انه شورتر ديوريشن اوف اكشن، بسبب يعني الفيرست جنريشن راح عدد شغلات. اول شيء يكون دراوزي، يسوي دراوزينس، عنده انتي ماسكارينيك اكتيفيتي، عنده لونج العفو شورت ديوريشن اوف اكشن ونون سيلكتيف. هاي الدراوزنس جاي من انه نون سيلكتيفيتي. اما السكند جنريشن والثيرد يتميزون من انه سيلكتيفيتي مالتهم اعلى، الديوريشن مالتهم اعلى، والانتي ماسكارينيك مالتهم قليله الى يعني تقريبا ما موجوده. عندي السايبر هوبتادين اللي هو استخدم المن، هذا طبعا هم انتي هيستامين فيرست جنريشن، بس عنده اكثر من ريسبتر يشتغل عليه، فلقوا بي ابيتايت ستيمولنت افكت، لهذا استخدمه بالبيشنت اللي يريد يصير بي ويت جين. بس انتبه الشغله، اول ما اعطيه للبيشنت لازم يستخدمه فقط ليلا اول 3 ايام. ليش؟ لانه يسوي دراوزنس جدا قوي، جدا قوي الدراوزنس مالته. فمن اعطيه البيشنت اديوكيشن بالنسبه للسايبروهبتادين اقول له استخدمه اول 3 ايام فقط بالليل، بعدين تقدر تستخدمه بالليل وبالنهار. خلينا نشوف الرساله منين. واضح تمام. ايه دايفينهيدرامين طبعا هذا الالرجين، هواي ناس مع الاسف تسيء استخدامه، يستخدموه كمنوم بصفه عامه، لهذا انتبه جدا من اعطائه، ممكن يسوي له هواي مشاكل بالتفتيش، وكذلك مشاكل امنيه. يعني ممكن انه القى روحي متجرجر قضايا شرطه من وراء الدايفينهيدرامين. احاول انه ما اجيبه، او لشغلات ضروريه جدا انه اجيب كم قطعه، يعني هذا شيء جدا مهم، ما اقدر انطيه البيشنت. يعني هذا من الاسئله اللي لازم اسجل بسجل المؤثرات العقليه بسبب سوء استخدامه مع الاسف من بعض الاشخاص. نجي على الموجودات، خلي نراويكم اللي هنا الموجودات الانتي هيستامين اللي موجود. راح اسد الشيرنج وافتح سد الشيرنج وافتح الكاميرا. سد الشير، هنفتح الكاميرا. طلاب ادي الفيرست جنريشن اللي هو يشمل الكلورفينرامين اللي هو هذا الهستادين، كلورفينرامين 4 ملغ ماسة مرة. ادي الالرمين ابو المشاكل، الدايفينهيدرامين، خليك تكبر الصورة. دايفينهيدرامين 25 ملغ اللي هو الالرمين. تطلع لكم الصورة بالعكس ماشي. وعندنا الهيدروكسيزين اللي هو الاتراكس، الاتراكس هاي طبعا الشركة الأصلية يو اس بي، هذا اتراكسين مع الشركة هندية اسمها يوروبا، هذا اتراكس هيدروكسيزين. وادي السايبروهبتادين، سايبروهبتادين مثل ما تشوفون عليه صور مال فواكه، هذا طبعا مع شركة مايكرو نفس الاسم العلمي التجاري سايبروهبتادين.
اركز بالشركات. عندي كذلك السيناريزين، هذا هم يعتبر انتي هيستامين، بس هذا ما استخدمه كانتي هيستامين، نادرا ما يستخدموه انتي هيستامين، يستخدموه بشغلات التينيتاس، لان عنده ما ادري يسمونه ولا عنده كالسيوم شانل بلوكينج اكتيفيتي، يسوي لي فازو دايليشن بالماكرو سيركوليشن، يسوي لي هنا بالدماغ يزيد البلد فلو، فيفيد اللي جماعه اللي صار لهم طنين ودوار، يفيد جدا بهاي الحاله. بس هو الشغل الاساسي مالته هو انتي هيستامين، هذا جدا ضروري من استخدمه. اقول للبيشنت ياخذه بس بالليل، يعني يسوي له بوستشرال هايبوتنشن، يسوي نقصان بالضغط بسبب الفازو دايليشن افكت ما ادري ان كنت اشرحها بصوره واضحه او سريعه او كل شيء. هذا جدا مهم سيناريزين. عندي السكند والثيرد، هذا اللوراتيدين اسمه لوريك مال شركه يونيك هندي، اكو لوريتين مال الجلفار طبعا. عندي الفيكسوفينادين، هذا التلفاست الاصلي مال سانوفي. عندي ديسلوراتيدين مال شركه تاج، اسمه نفس الاسم العلمي نفس التجاري ديسلوراتيدين. عندي ليفوستريزين كذلك مال شركه تاج، الاسم العلمي كذلك نفس الاسم التجاري. تمام. اكو هاي كومبينيشن مونتيلوكاست وياها ديسلوراتيدين، اسمه مونديس مال فارما اكتيف. هذا كومبينيشن انتي هيستامين وليوكاتراين ريسبتور انتاجونست. كذلك اكو شركه ثانيه خشوه وركت عندي تمام يا طلاب. هذا مونتيلوكاست وليفوستريزين مع شركه سانتا فارما، اسمه برونكو ريست كومبينيشن ليفوستريزين ومع مونتيلوكاست. ماشي. هسه راح ننتقل للكف بريبريشن. هنسد الفيديو. عندنا الكف بريبريشن اكو انتي توسيف لايك انتي توسيف مثل الكودايين ديكستروميثورفان سبيشالي فور دراي كف. اللي القحه اليابسه بسرعه عامه خلينا نسميها هاي اللي تكون مخدشه للبلعوم. البيشنت من يقح يحس بلعومه، خلينا نقول نسميها بسرعه عامه يتجرح البلعوم مالته. استخدم الشرابات اللي تحتوي على كودايين وديكستروميثورفان، وكذلك عندي انواع من الشرابات العشبيه اقدر استخدمها هيك نوع من القحه. عندي الاكسبكتورنت اللي هن طاردات البلغم، الشرابات اللي تحتوي على جليسرين الجلايكوليت او ما يستخدم الجلايكونسين، هذا يكون طارد للبلغم. كذلك عندي الميوكوليتيك مثل البرومهكسين، هذا اقدر استخدمه كمذيب للبلغم. احيانا الشرابات بسرعه من تحتوي على كومبينيشن مو بس انتي توسيف وياه انتي هيستامين، ممكن وياه سمباثوميتيك على مود كونجستشن، او مرات عندي ميكس تكون قحه عندي يابسه بخاصه جماعه المدخنين. لذلك المدخنين دائما قحتهم اليابسه تكون تحتوي على بلغم، فاعطيهم الشرابات اللي تستخدم للميكس بها انتي توسيف وهم اكسبكتورنت. اللوزنجز اقدر استخدمهن للقحه كذلك خاصه للحوامل. طبعا انتبه للحوامل اكو انواع خاصه، مو اي لوزنجز اعطيه للحوامل، لان اللوزنجز اللي تحتوي على منثول هاي زي ريسك اوف ابورشن، فما انطيهم اياه. يعني مو اي لوزنجز اعطيها اقول لا هاي للقحه الحامل، لا. ماشي.
هذا شيء جدا خطأ. ناخذ الشرابات ماشي. خلينا نشوف الشرابات واستخداماتها. راح افتح الكاميرا واسد الشير. بس هنا شفنا اسم اوتوماتيك ماشي. شباب الشرابات اللي تحتوي على انتيتوسيف هي اللي تحتوي على ديكستروميثورفان. ليش؟ مثل الاكسكوف شراب مال بايونير، هذا يحتوي على ديكستروميثورفان، وياك هذا يحتوي بس ديكستروميثورفان. اي شيء ما بي. عندي شراب اخر ما استمر، بس الحقيقه انا ما جايبه بسبب المشاكل الصراحه مال الاستخدامات السيئه من قبل بعض الناس، فما اجيبه، اللي هو التوسيرام. التوسيرام يحتوي على كودايين وكلورفينرامين. توسيرام يحتوي على كلورفينرامين، فينيلفرين، افيدرين، كذلك كوداين. يعني يحتوي لي سمباثوميميتيك على مود الكونجستشن، ويحتوي لي انتي هيستامين، ويحتوي لي ايش اسمه انتي توسيف. والبالموكودين بشغله حلوه. البالموكودين او اللي هو اللي اقول اقدر استخدمه المستر. القحه اللي تكون دراي، خاصه المدخنين مثلا عندهم المدخنين اكو شغله خلينا نشرحها لكم بسرعه. بالنسبه للمدخنين مثل ما تعرفون شرحنا بعض الفسيولوجي مالتهم، عندهم ميوكوسيلير كليرنس قليله، فحتى لو صار عنده قحه يابسه يبقى عنده بلغم. هو يطلع البلغم عن طريق شنو؟ عن طريق القح، عن طريق الكف. ليش؟ لان الميوكوسيلير كليرنس مالته قليله، وبالتالي عن طريق الكف حتى لو كانت عنده قحه يابسه يكون عنده بلغم. باش ننطي وياه على مود ما ينزل عنده البلغم وما يسوي لي نيمونيا، لان هذا شغله جدا مهمه. خلينا نشرح الفرق بين القحه اليابسه والفرق بين القحه بين البلغم بصراحه. القحه اليابسه من البيشنت يحس منها فد تجرح بالبلعوم، وبنفس الوقت تطلع القحه من صدره مثل خلينا نقول احنا يتنغز، او كانه احيانا يوصف لك المريض يقول لك استشاكين احس بصدري من نبح. اما القحه البلغم تكون القحه اللي تكون ويت، البيشنت من يبح يحس اكو بلغم وياه يطلع، وتكون اقل حده من القحه اليابسه. ليش؟ حتى تكون بها صوت، يعني صوت جهوري، خاصه القحه اليابسه. المشكله هذه شنو المشكله؟ اذا اعطيت بالعكس شراب مال قحه يابسه للقحه البلغم، وكذلك بالعكس. خلينا ندرسهم على مدار الخطوره اللي نتعامل وياها. بالنسبه للقحه البلغم، اذا اعطيت شراب مال قحه يابسه، يعني بيشنت عنده قحه بلغم وجيت اعطيته شراب ب توثر مثل بي كوداين او ديكستروميثورفان مثل هذا السيديلار، راح شو يسوي سبريشن للكف سنتر، يحبس البلغم عنده وين؟ بالالفيولاي. ممكن يسوي لي نيمونيا عنده، يعني يسوي تقريبا، يعني ما يوصل لدرجه الاسفارات الفيلر بالاطفال. ممكن يصعد طبعا الاسفارات الفيلر، وممكن اقتل المريض اذا استخدمت شراب مال قحه غلط، فانتبه جدا من انطي. اما اذا كان بيشنت عنده قحه يابسه وعطيته شراب مال قحه بلغم، راح يزيد عنده الكف، راح يجيك البيشنت يكون بس يقحقح، والحاله مالته ساءت ما تحسنت. فجدا انتبه بالتشخيص، ولازم تقرون هواي على طريقه التمييز بين، يعني تشوف فيديوهات، تقرا هواي شلون تميز بين القحه اليابسه والقحه البلغم. هسه قلنا عندي التوسيرام، عندي السيديلار شراب اللي يحتوي على الكوداين. السيديلار يحتوي بس ديكستروميثورفان، هذا انتي توسيف. وعندي التوسيرام يحتوي على كلورفينرامين اللي هو انتي هيستامين، يحتوي على سيدوافيترين سمباثوميميتيك على مود النيزل كونجستشن. هذا اما استخدمه للدراي كف. اكو احيانا البيشنت عندها قلت شنو، عندهم ميكست كف، خاصه هذول اللي يدخلون قحتهم يابسه يصير بها ميكست. هذا الشخص خلينا نستخدم لهم البالموكودين. البالموكودين بكومبينيشن بجوايفينسكين وبكوداين. هاي الكومبينيشن تفيدني انه يسوي سبريشن للكف سنتر، وبنفس الوقت يطلع ويذوب البلغم اللي عنده، على ما يصير عنده شنو، ما يصير عنده نيمونيا وما يصير عنده ريسبيراتوري فيلر. كذلك اكو شراب طبعا، بس هذا بعد ما يجي مقطوع صار له بالاربع سنوات، اسمه السيديلار مصري، العفو توسيلار مصري، توسيلار كومباوند. هذا على مود اثنين، القحه اليابسه والقحه البلغم. عندي هاي الكومبينيشن مثل الكونجستال
سبونج ستار شراب هذا تشوفون طلاب، هذا للأطفال، هذا كومبينيشن كلش حلو، يعني شراب كلش كومبينيشن مالته حلوة، خاصة الإنفلونزا بي. 4 مكونات، في باراسيتول على مود الفيبر، في كلورفينرامين على مود الرينوريا على مود الحساسية والرشح، وفي سيدوافيدرين على مود النيزل كونجكشن، وفي ديكستروميثورفان على مود الكحل يارسل. فهاي الكومبينيشن كلها بهذا الشراب الواحد، يعني نادرا ما تلقى الشرابات خاصة هذا للأطفال. طبعا الأطفال أكو كان عمر سنتين من عمر 6 سنوات فما فوق، مو هذا 6 سنوات فما فوق، انتبه جدا من أصرفها. ما يصير استخدمها الأطفال أقل من 6. أكو شرابات تجي أقل من 6 بس هذا ما يصير. ماشي. طبعا ايش عندي بعد؟ عندي الشرابات مصنوعة، عندي الاكس دي شراب، هذا بي تيوفيلين وجليسرين وايكوليت. يعني هذا بي التيوفيلين يستخدم كموسع للقصبات، والجليسرين وايكوليت يكون طارد للبلغم، فهذا استخدمه بالعاده للبيشنت اللي يعاني من ضيق وبنفس الوقت كحه بها بلغم. وياي عندنا الشرح بسيط. الساملين هذا طبعا مرات المريض يجي يوصف لك هذا مصطلحات عامه نعلمكم عليها من لسه، يقول لك الشراب مثل الدبس هذا شو يصير لونه اسود كانه ما دبس طبعا. ماشي. يحتوي على دايفنهيدرامين اللي هو الارمين، امونيوم ستريت وصوديوم ستريت ومنثول بني، يعني هذا يكون شراب مقشع. ماشي. شراب مقشع، هذا اسمه مقشع. اكثر شيء المدخنين هواي يحبون هذا الشراب لان يطلع لهم البلغم، نظفة من البلغم. شلون نسوي؟ هذا التوصيلات هذا خاص للاطفال.